الدنيا تن قيان سيدا لما تكو قيا خيتي تكو سرتي يوم عسل ويوم بسل قيان تكو سيدما قيان تكو سيشن كرتال قافا قيا خيتي همبونين قافا قيان سرتي همو أبسك أباد تكو قيا انجفنو خيتيتي تكو قيا انجفتمو خيتيتي تكو قيا قمتشو خيتيتي تكو قيا قد خيتيتي قافا قري قيا قري نينجفتا قيا قري نينجفتمتا حال دنيا خن نيجي جيرما أكا تكو تنتاو جرو دنيا تنخيسا دعا جرا جرو جرا درما جرا هيوما جرا هجي أرغتو في هجي أبو جرا أنغيفمو في شارمو جرا درغقما في دلما جرا فيا في ركبا جرا أكنا جاربين وتلك الأيام نداولها بين الناس قويا خنا نون نما جدوتنا النيساجا نوتو قويا خنا غرغ قلچا قويا تكو هنجفتة قويا تكو هنجفتمو خنافو ونين سيدا موبلي سخيا جيجيرم خميفو قباواتي حال يو جيجيرم اللي خايوخي معلوم ما خي جيجيرين نما جبا جيجون نما جيجيرم هندا وجين معلوم ما وفيتي في خايو في قبته ديمو دندو جيريني جيجيرمي عمل خي جيجيرين بلبلي تكسر رابنا مودي دوراف غافا بلبلي تكسر شوفامي بلبلي برا كسي بنموس بيخي خناف غافا ركت ركو بود بلو رك جرتو بيخي غافا سي بلت اللي بلو بود اللي ركو رك جرتو بيخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.